وكنت كنتكا وكنشهد وكنقول يا ربي راني عييت، طلعني عندك، ولا ما كنتيش باغيني نطلع دابا اعطيني الصبر ديال غدا في الصباح. بغيتي الصبر غير ديال غدا في الصباح. ولا نموت ولا نموت، لان ما كنتش كنتخيل راسي عايشه بحال هكا. الموت هون عليا، الموت كانت غتخفف داك الالم، الالم النفسي والالم اللي كتحسي به في الجسد ديالك. الموت راحة، انا ديما كنقول الموت راحة، وفي الحالة ديالي انا كانت نيت راحة، لان ما كنتش غادي نرتاح انا بوحدي. ما تنساش واحد الحاجة، انا ديما كنفكر في الناس اللي دايرين بيا، كانت غتريح الوالدة، ما كانش انا الوالدة تجي تشوفني في ديك الحالة. ما شفتكش ماما ديك المدة كاملة وانت لا، شافتني توقفت على رجلي وحتى جات عندي وقلت لها راني فتحت وراني، والوالدة كانت déjà فاتحة على هذه المسالة، وحتى هي عارفه ال processus، عارفاه. مسكين. و bien sûr تخاصمنا وداك الشيء ولامت عليا، ولكن ما كنتش نقدر نزيد همها على همي، فهمتيني؟ ما يمكنش، هي déjà.